انت ما تكسبش، اسال. السؤال هو ده اللي بيعلمك اصلا، يعني كتر ان انت بتسال ده ما اسموش رغي. اول ما استلم القضيه، من اول ما حد يجيبها لي لحد ما ابتدي اترافع على ايه بقى اللي بيحصل في النص، ايه الخطوات اللي بتحصل، ازاي بتجمع معلومات مثلا، الحاجات دي كلها. المعلومات دي مثلا على حسب نوع القضيه، كل قضيه بتختلف معلوماتها او تجمع ورقها منين بالظبط. عكس التانية خالص. ايه الورق المطلوب من الموكل ان هو يجيبه لك، وايه الورق اللي انت تعرف تستخرجه للموكل بتاعك او الشغل القضيه كامله. حتى برضو لو انت مش عارف، احنا عايز اقول لك ان في محامين كبار لحد اللحظه دي في حاجات ما تتكسفش تطلبها، مثلا تسال محامي اصغر منك او محامي اكبر منك، عادي ان انت تسال، ده مش عيب. انت ما تتكسفش، اسال. السؤال هو ده اللي بيعلمك اصلا، يعني كتر ان انت بتسال ده ما اسموش رغي. ما فيش حاجه بتطلع تلقائي عامه. انت الكلام اللي انت بتقوله ده بتبقى انت اصلا مخطط ليه من الاول، يعني ليله الجلسه المفروض تبقى انت مجهز انت هتقول ايه للقاضي، او هتترافع بطريقه ايه، او تمسك مثلا في الادله ايه بالظبط اللي هتعرف تجيب بيها حق الموكل بتاعك.